السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكون اموركم بخير وعلى خير. كي دايرين مع الحجر الصحي؟ كي دايرين مع الدار مع القنطه؟ ان شاء الله غير نصبر واحد شويه وان شاء الله غادي يكون غير خير ويرفع لنا ربي هذا البلاء. عواشركم مبروكه يا ربي، يدخلوا عليكم ان شاء الله بالصحه وبالسلامه وباش ما تمنيتو يا ربي. المهم البنات، جيت اليوم بواحد لا فيديو جديد. بغيت نشارك معكم هكا نهير بسيط كيفاش كندوزو. غادي نبدا لكم ان شاء الله بالغدا، بما اننا صراحه وقيلا ماشي غير انا، يعني كنا كنحيروا شنو غادي نطيبوا للغدا، شنو غادي نديروا في كاسكروط، شنو غادي نديروا للعشاء. يعني كلشي تقادا لينا، الافكار كاملين تقادا وكلشي طيبناه. فقلت هكا يعني نحاول مره نشارك معكم يومياتي هكا في شنو كافكار شنو توجدوا للغدا، شنو تقدروا ديروا هكا في العشيه او العشاء. يعني الا شفت انها يعني غادي تفيدكم هذيك الافكار، فقلت انني غنبقى نشاركها معكم. المهم هنا البنات بديت بالغدا. هنا غندير واحد الطويجين اللي هو اقتصادي وكنديروه بالمتوفر اللي عندنا في الدار. اول حاجه هنايا قطعت واحد البصيله، شلطتها بديك الطريقه اللي وريتكم، وشلطت كذلك فلفله قطع صغار. وغادي نديرها ان شاء الله بلادند. هذا الطاجين تقدروا ديروا فيه غير الخضر، يعني الا ما كانش لادند تقدروا ديروا غير الخضر، اولا تقدروا الا كانت الكفته اولا اللحيمات هكا تقطعوهم طريفات صغار. المهم اللي متوفره البنات، فهو طاجين اقتصادي وكيجي بنين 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 بزاف بنات، لواحد الدرجه ما تتخيلوش. وكيجي يعني متكامل. الا درتو فيه هكا سيرتو درتو فيه لاداند او درتو فيه اللحم او الكفته، فكتكون يعني غذاء متكامل. كيف ما قلت لكم هنا درت لاداند، درت عليه بودر ديال الثوم ديال الثومه، تقدروا تعوضوها بالثومه عاديه. انا هنايا مع العكز دغيا درت غير بودر ديال الثومه. درت تما شويه ديال الملحه. غادي ندير شويه ديال الابزار. هاد العطريه اللي غادي نعطيكم كتبقى على حسب الكميه اللي غادي ديروا نتوما في الطاجين، يعني تقدروا ديروا الكميه اكثر او اقل. درت هنايا شويه ديال الكمون. وكيف ما قلت لكم البنات راه تقدروا ديروا هذا الطويجين بلا لحوم، يعني ديروا غير بالخضر. غادي ندير كذلك هنايا شويه ديال التحميره. العطريه كيف ما قلت لكم في الاول فكتبقى على حسب الكميه ديال لاداند اولا ديال الكفته اولا ديال اللحم اللي درتو. اللحم هكا تقطعوا غير طريفات صغار، يعني بحال غادي ديروا في المقله ماشي تخليو طريفات كبار. وهنا غادي ندير واحد شويه ديال الصوص ديال الصوجا، كيبقى اختياري. انا ضفته هنا لانه كيعطي واحد النسمه اللي زوينه بزاف وكيعجبني في الاكل، وما كنديروش يعني ديما، مره. هذا الطاجين لانني غناكلو غير انا وراجلي، ما غياكلوش ولدي معنا، فقلت ندير الصوص ديال الصوجا. صافي البنات، وغادي نحاول نقلي داك البصيله وفلفله مع لادانت. صافي وغادي نزيد هنايا كيف ما شفتوا، نسيت ما زدتوش في الاول، غادي نزيد شويه ديال الربيع. وغادي نسد على الطاجين ونخليه حتى نحس بديك الفلفله والبصله ولادند ماشي طابوا ليا الطيبه كامله. المهم سخفوا واحد شويه وغادي نضيف عليهم باقي المكونات. فالبنات هنا قلت نشارك معكم هاد الطويجه اللي ديجا شاركته معكم، ولكن كانت الطريقه ديال التصوير يمكن اولا الكاليتي ديال التصوير ما كانتش زوينه، فما كانش فيه المشاهدات كثيره ويمكن ما تشافش عند العديد ديال البنات. فقلت نشاركوا معكم هذه الوقيته هذه بما اننا يعني محتاجين الافكار. فانا والله يعني عن نفسي انا كان النهار كامل وانا كنقلب على افكار شنو غادي ندير للغدا، شنو غندير يعني انا اليوم، وكنفكر الغدا شنو غادي نطيب. ف يمكن كلكم بحالي على ما اظن. صافي البنات هنايا من بعد ما كيف ما شفتوا تقلى ليا واحد شويه، يعني ماشي طاب كامل، يعني نص طيبه. غادي نضيف بطاطا قطعتها بهاد الطريقه هذه، يعني قطعتها طريفات صغار. نقيتها وقطعتها، ما سلقتها ما والو البنات، يعني غادي نضيفها فوق الطاجين بهاد الطريقه هذه. كيف ما قلت لكم راه الخضر كيبقى على حسب المتوفر وعلى حسب شنو عندكم في الدار، لان هاد الطاجين اقتصادي
وكنديروه يعني في اخر لحظه طيبو، وكيطيب دغيا دغيا كيوجد وكيجي بنين يا البنات. يعني والله القسم الا جربتوه ما غاديش تبقاو تستغناو عليه، وغادي تبقاو ديما يعني هو المعتمد عندكم في الوقيته اللي كتكونوا هكا يعني ما عندكمش الوقت، يعني كتكونوا زربانين. كيبقى احسن فكره غذاء. صافي هنا غادي نزيد شويه ديال الملحه فوق ديك البطاطا لانه ما فيهاش، باش هكا ما تجيناش ناقصه الملوحه. صافي وغادي نضيف شويه ديال الربيع. غادي نبلل البنات بقياس الماء اللي غادي طيب ليا فيه ديك البطاطا، وغادي يكمل فيه الطياب ديال لانداند والبصله وفلفله. صافي وغنسد على الطاجين ونخليه يطيب على خاطره. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا راه غير كتقلبوا هكا بمعلقه اولا باي حاجه عندكم. كتشوفوا ديك البطاطا واش طابت، راه دغيا كيوجد طاجين البنات. يعني انا الطاجين ككل خدا ليا ميم با تقريبا ساعه الا ربع يعني بكل شيء ليه. هنايا انا غادي نضيف بيضه، انا ما بغيتش البيضه غادي نضيف غير لراجلي يعني الجهه ديالو هو. نتوما تقدروا تضيفوا البيض على حسب عدد افراد العائله وعلى حسب يعني اللي بغى البيض. انا هنا غادي نضيف غير الجهه ديالو هو. انا كيعجبني هاد الطاجين بلا بيض صراحه، كيعجبني ناكل غير ديك البطيطه مع لاداند مع ديك الفلفله والبصله، كيجيو زوينين بزاف. صافي وهنايا غادي بعد ما طاب ليا داك البيض سديت عليه الطاجين. بعد ما طاب ليا البيض غادي ندير هنايا الفرماج ديال الساندويتش. تقدروا تعوضوه بالفرماج ديال الفرماج الاحمر اولا الموتزاريلا اللي متوفر عندكم. الا ما كانش كاع تقدروا تستغناو عليه، فهاد الطاجين كيبقى اقتصادي وكيبقى يعني بالمتوفر اللي عندكم. صافي غادي نزيد داك الفرماج من الفوق، وغادي ندير عليه شويه ديال الربيع، وغادي نسد عليه ونخليه حتى يذوب ليا داك الفرماج من الفوق، ونشف ليا واحد شويه من المرق. صافي وغادي نطفي عليه والطاجين ديالنا غادي يكون واجد. هذا هو الشكل النهائي ديالو البنات. كيفاش كيجي؟ فهو كيجي زوين بزاف وكيجي بنين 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 يعني صراحه. الا جربتوه ما غاديش تبقاو تستغناو عليه، وكيوجد يعني بسرعه واقتصادي 100%. كيف ما قلت لكم راه تقدروا ديروا غير الخضر وكيجي بنين، يعني ماشي بالضروره ديروا اللحوم. صافي هذه الغديوه ديالنا البنات اللي درت واللي وجدت معكم، وديجا كنت عجنت الخبز حتى هو. صافي البنات هذه هي الغديوه. كنتمنى انها تنال اعجابكم، وكنتمنى انكم تجربوا هذا الطاجين لانه الصراحه كيستحق انكم تجربوه وما غاديش تبقاو تستغناو عليه كيف ما قلت لكم. من بعد ما تغدينا نط باش نوجد شي حاجه هكا الكاسكروط. قلت غادي نوجد واحد الكيكه وقلت نشاركها معكم حيت كتجي ناجحه 100% وبمقادير يعني بسيطه، بثلاثه البيضات فقط، وكتجي طالعه وهشيشه وكتجي بنينه. المهم البنات هنايا غادي نحتاج فيها كمقادير. عندي هنايا 3 ديال البيضات بدرجه حراره المطبخ. غادي نضيف عليهم واحد ساشي ديال فاني، وغادي نضيف عليهم قبيصه ديال الملحه وكاس ديال السكر سنيده. الكاس اللي غنعبر به السكر سنيده هو اللي غنعبر به الزيت والدقيق والحليب. فهنا غادي نضيف كاس مملوء ديال السكر سنيده، وغادي نطربهم بالطراب اليدوي الكهربائي اولا طربوهم بالمولينكس اللي بغيتو. وغادي نبقى نطرب فيهم حتى يتضاعف الحجم ديالهم، وغادي نتوقف ديك الساعه على التطراب. صافي البنات هنا كيف ما كتشوفوا بعد ما تضاعف ليا الحجم ديال البيض، فانا غادي نضيف هنايا واحد الكاس مع مرش يعني كاس لاروب ديال الزيت. غادي نبقى نضيف فيه بشوي بشوي او ميم طون كنطرب، يعني ما غاديش نضيفو دقه واحده، غنبقى نضيف غير بشوي بشوي وكنطرب حتى نكمل ديك الكميه كامله اللي عندي. ونفس الطريقه غادي ندير مع الحليب، غادي نضيفو كذلك يعني بشوي بشوي او ميم طون كنطرب. صافي من بعد ما امتزجوا ليا مع بعضياتهم غادي نضيف كمكونات اخيره. عندي هنايا 2 الكيسان ديال الفورس اولا الدقيق الابيض، وعندي 2 ساشيات ديال خماره الحلوى. غادي نضيفهم كذلك حتى هما بشوي بشوي حتى نكملهم كاملين ونطرب بالطراب اليدوي حتى يمتزجوا ليا مع بعضياتهم. صافي البنات وغادي ديروا في اي مول عندكم، يعني المول اللي بغيتو اللي كتفضلوا. فهنايا ولدي كيعاون فيا
كيشوفني كندير كيكه ضروري حتى هو خصو يجي يعاوني. والبنات نصيحه هكا للوليدات لانهم ساكن كيف ما كتعرفوا الوليدات يعني غير في الدار ما كيخرجوش ما كيمشيو حتى شي بلاصه، نهار كامل هما في الدار. نخليهم هكا مره مره يشاركوا معنا، لكن هكا نحضروا كيكه او شي حاجه اللي ما فيهاش يعني الخطر عليهم يعاونونا فيها لما لا. صافي هنايا البنات كيف ما قلت لكم بعد ما امتزجوا ليا المكونات كاملين، غادي نجيب المولي انا اللي بغيت. دهنته هنايا بالزبده وشويه ديال الفورص. غنكب فيه الخليط ديال الكيكه ديالي وغادي ندخلها الفران. غنشعل عليه من التحت، غنشعل عليها من التحت حتى تطيب ليا، ومن بعد غادي نشعل عليها من الفوق تحمر على 180 درجه. صافي البنات هنا من بعد ما خرجتها من الفران، فالتزيين كيبقى على حسب الذوق. انا هنايا درت ليها شويه ديال اللوز، هذا اللوز افيلي مع شوكولاته هكا ديال الكوكيز باقا سخونه باش داك الشوكولا ديال الكوكيز يذوب ليا فيها. وصافي درت هنايا واحد الصوص ديال الشوكولا درتو حتى هو من الفوق. فالتزيين كيبقى على حسب الذوق وعلى حسب الاختيار. تقدروا ديروا غير المربى هكا وديروا شويه ديال الكوك من الفوق اولا، يعني كيبقى على حسب الاختيار. صافي هذه هي الكيكه كيف ما كتشوفوا، فهي كتجي طالعه وكتجي ناجحه 100% وكتجي زوينه بزاف وكتجي هشيشه من الداخل وحتى المذاق ديالها كيجي زوين. صافي البنات هذا هو النهار ديالي اللي بغيت نشارك معكم، يعني بغيت نشارك معكم يعني افكار يعني بسيطه تستافدوا منها، فكره ديال الغذاء وهكا كيكه اللي كتجي ساهله وكتجي بنينه وكتجي ناجحه 100%. كنتمنى ان لا فيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم وتكونوا استفدتوا معايا واحد شويه ودوزتوا معايا وقيت زوين. مرحبا بكم في القناه ديالي وكنتمنى انكم تشجعوني، والى فيديو قادم بمشيئه الله.